واش الخوت، مرحبا بكم vlog جديد جا على غفله. المهم كنا باركين لاعبين Free Fire، قلنا انا وعلي شنو ما كاين شنو كاين ما كاين، نديرو شي plan حيت غدا واقيلا غنرجع لكازا 100%. قلنا نختمو شي vlog ثالث في مراكش، قلنا غنضربو دوره. دابا شي الساق بحال هكاك، الساق القسم بحال هكاك، الساق القسم الصور الصلاروب. قلنا غنخرجو غنضربو دورة في مراكش، تيطلع الصباح ونفطرو وكلشي. هو خويا الدراري باقيين ناعسين، كلشي كاو، ما فيقوش شي 11 ولا 12. حنا والله ما نعسنا باش نطلع لكم vlog، هانتوما شو عينيا والله ما شي في النعاس كاع. نمشيو نضربو دورة في مراكش، نشوفو داكشي كي غيدوز، مبقاوش يطلع الصباح. Peace. Not tryna be in it, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? المهم الخوت من البلانات ثاني اللي الصراحة كيبقاو فيك بنادم، كاينين مسكين واحد الناس ديال عمال النظافة راكم عارفينهم، لقيناهم دابا فايقين في هاد البرد هذا الصراحة، وبنادم كيترزق الله وكيحلل رزقو. ما بغيتش نصورهم ودي حيت راكم عارفين كاين اللي ما كيبغيش وهادي. المهم الله يسهل على الجميع وتحية لهاد الناس. المهم الخوت راه هو داك السيد كيشطب اللور، راه كتشوفوا اللور. المهم اش بغيت نقول، راه اهم حاجة في هاد الدنيا هادي، واخا ما عرفتش كيف تجي صعيبة ولا ساهله ولا، هي الحلال، فهمتي؟ تقدر تفيق الصباح ويضربك داك البرد، ولكن كاين واحد الحلاوة قليل غيحس بها الناس اللي زعما فهمتي، ياك عارف. المهم الناس زعما اللي فقراء راه واخا هكاك داك الدغمه الحلال كيجيبوها وهما فرحانين، اما الحرام وداك الكروش الحرام وهادي راه واخا بزاف فلوس ما كاينش داك المذاق، راه ما يحسوا بوالو، ما غاديش يحسوا بديك اللذة اللي كنحسوا بها حنا ولا هو بالقليل. المهم نتمنى ال message يتفهم ونكملوا المسيرة ديالنا في هاد مراكش في هاد الليل. جينا بغينا نفطروا بشي لعيبة لقينا مول الحانوت ساد، غنمشيو نشوفوا شي محله بحاله ولا شي plan، حيت خاصنا نفطروا باش يبدا ال vlog ناضي، زعما ماشي يكون ال vlog بنادم كيتفرج فين وفين نعاس بغا ينعس. وين شي قلب على شي محله نقصيو ال vlog هذا يكون عالم والله. Plan اخر الدراري والدريات زعما la famille كاع ما كيجمعوا زعما الكراسة والطبالي وداك الشيء باش كيبغيو، فهمتي؟ زعما في الليل فاش كيجمعوا كيخلوهم برا، العساس كيحضيهم. هذا plan زوين، العساس عاس عاس بلا ما يبقاو يدخلوا داك الشيء للكراج. والله اللي قلت لكم الشيء كاع ما كيدخلوا الطوابل. ها plan اخر. المهم حيت كاين واحد الفرق بين المدن، تقدر كازا مراكش اسفين مدن اخرى ما يكونش نفس ال plan، يقدر كلشي الكراج زعما كيتسد والعساس كيعسى على الكراج بانه ما يتحلش وما يتفرقعش، كاين اللي كيخلي سلعته برا وكيمشي ناعس على جنب الراحة. هذا هو الفرق. وبالنسبة للناس اللي تفرجوا في ال vlog اللي قبل من هذا، راه هو الجبل اللي درنا فيه الطاجين ما يبانش لكم. المهم راه هو داك اللي فيه الكحل كيبان كحل، هذاك هو ال plan. راه عالم تكون درويش تموت، البنات يفارقوا الخوت، الآلام تقول الحق تموت. واش الخوت، المهم احنا دابا غاديين مع هاد البرد هذا فيقنا، كان فيه النعاس الصراحة. المهم هاد البرد هذا فيقنا بزاف، غنطلعو حتى الكيليز. ها المهم حتى طاكسي ما بغا يوقف لينا، ما عرفتش علاش هاد ال plan هذا ديما كيطرا ليا في مراكش، ما غنشري طاكسيات والو. المهم حتى طاكسي ما بغا يوقف، ما فهمتش انا plan الطاكسيات هادو. المهم نطلعو الكيليز الخوت. المهم حالفين تنبقاو هنا تيطلع الضو ويطلع النهار عاد باش ندخلو. صباح الخير عويدات العويدينات العودانات. المهم تما يلا فاقوا، انا ما عرفتش كان نعسوش. صباح الخير. اش كداك تكلمي ندير والو. صباح الخير، صباح الخير العودان، صباح الخير عودان، صباح الخير العودان. كاين نعاس انا، اش داني نخرج؟ المشكل دابا ترجع خاصني الكا، ولكن راه اخر ليلة في مراكش صراحة خاصنا نخشموها سلاك. الخوت دابا نشوفوا شحال الساعة. خرجنا من الدار مع قلقسم دابا الا كانت كتبان لكم. المهم دابا 6:34 دقيقة، حنا باقي ما وصلناش لكيليز ياك. شحال باقي لنا عاري؟ قول فيه، ولكن البلاصة فين غنمشيو زعما؟ يعني غنوصلو لكيليز centre 5 دقائق من كيليز ثاني خاصنا نرجعو. المهم حالفين هاد ال vlog حتى غتبقاو معنا فيه شي يطلع النهار نصور لكم plan حتى نرجعو ننعسو. ما كاين نعاس اليوم اصلا، ما نعسناش. شعب الله بنادم دابا فايق كيخدم وهادي، وحنا يلاه غاديين خارجين كندورو مهبات. واش الخوت؟ المهم دابا شي 7 قسمين تصوروا معايا والله الا مع 7 كلشي actif، بنادم محرك. زدنا من واحد البلاصة بحال تقول وقت الرواج، واحد قرب بنادم محرك، كلشي مخالقه، كلشي ضاحك. هادشي علاش سموها على مراكش بلاد البهجة الصراحة، كلشي ضاحك كلشي مبتسم، صباح الخير، تخلى بنادم خالقه، يعني داكشي زوين الصراحة. peace ديما بنادم يبقى ضاحك، اللي مكتوب الله هي غتكون. فين الخوت؟ المهم كلشي مزيان، كاوينا بالناس وحق الرب الجليل صافي. بحال قلتو داك ال niveau الاخر ديال الناس وصلت ليه. نمشيو نفطرو بعدا، نوقدو راسنا، الله شوف باقي ما فطرناش، كنقولو نفطرو هنا نفطرو هنا. المهم ندخلو ناخدو شي حاجة من الحانوت نكملو ال vlog. ما علينا الصبر شي يطلع النهار، ما عرفتش معاش كيطلع مع 8 والله ما عرفت، عمري ما بقيتش فايق شي الصباح بحال الا في العسه، ولكن كان 7 كنسالي العسه كيبقى باقي الظلام. المهم ندخلو ناكلو شي حاجة. واش اخوتي؟ المهم فطرنا، شربنا درايبي واحد جبي مواش. خوتي المهم في الجانب الاخر شفت واحد الراجل مسكين كبير في العمر شوية، راه خليت لكم المهم كاين الفيديو قبل من هذا. المهم هذاك الراجل تصوروا معايا كيشطب مسكين مع الشط صباح البرد، ولكن مبتسم يعني خارقة، كيشطب وضاحك وبحال كيبغي الخدمة ديالو، كيشوف هنا ويبتسم هنا وضاحك. يعني من هنا تستافد ان داك الحلال زوين ألف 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 مرة على الحرام، وان بنادم كيشد داك البركة في الشهر كيحس بانه ضرب عليها شماره وكتكون فيها البركة اكثر من. المهم راكم عارفين الحرام وداك الشيء. المهم message ثاني راه وصل، وصلوا ما ديوش عليا مع اخوكم في النعاس، يعني الهضرة نقدر دابا نعاود نتفرج في ال vlog نشوف شي لعيبة كنخربق شنو، حيت دابا عقلي والله تا طاير، ولكن والله تنكمل لكم ال vlog بالله خاطركم كاملين. تيطلع الضوء هذا كل ليلة عطسة. المهم راهي 5. المهم خوت، ما عندنا كنقرا، المهم ما كنقرا في la fac. اقولها انت نيشان، اسير اسير اقول دير كاميرا مراية. المهم ما قلت لكم هاد التوقيت جديد راه تخربق هاد القضية ديال بصح. صور معايا دابا 8 كندير ها كيف هي الظلام مع ال circulation، كتصحاب راسك يلاه غير العشاء كتقول ديك اللعيبة ديال الواقع لهنا من الديف راه نمشيو. المهم الله يهديهم علينا وصافي. حنا نتسناو الضو يطلع، والله حتى مبنقلين بالناس، ولكن قلنا والله تندورو تيطلع الضو ونساليو ال vlog مع النهار. ديك اللعيبة بحال مسالين ال vlog بحال فلوغينا في النهار. ورغم ذلك قال لي ديك الدري داك البلاصة اللي لهيه راه واحد البار تصور معيط لنا في الشراجم معنا كيبان، وما بغاش نبدا نصور داك الشيء، راكم عارفين في صداع بنادم باقي كيشرب، وفين شي واحد مسوق لك الرشيد وعلي خارجين كيفلوغيو، شكون اللي مزق لك شي حاجة؟ الله يهدي ما خلقو، كل يدبر راسو، حرية الاختلاف، كل يدير اللي بغا. واحسن حاجة في هذا الصباح هذا هو هذا الهواء النقي الخالي من الكثير من النفوس. المهم الخوت مع هاد البرد هذا والله الا باز دوك الناس مساكن اللي كيباتوا برا. المهم اللي كيشوف شي واحد برا مسكين كينعس برا وهادي يتفكروا بحوايج عنده زايدين، شي حاجة بحال كتقاسمها معاه، مانط ماكله اللي عنده، فهمتي؟ الصراحة راه كيقاسي، وراه كدوز كتشوف واحد شي واحد في الزنقة في هاد البرد هذا راه بزاف والله. الله يكون معاهم ان شاء الله، ونتعاونوا حتى حنا معاهم، حتى حنا نكونوا سبب. وإلا انت ناعس وسخون في بلاصتك وواحد كيتقفقف دابا على برا في البرد، الصراحة. المهم نتفكروا بعضياتنا، حنا راه كاملين مسلمين، واخا ما كاع بنادم ما يكونش مسلم، نفكروا بعضياتنا، تكون الانسانية فينا، واللي في الانسانية واللي قلبه كبير راه عمرو غيخسر. المهم الخوت اخيرا بان الضوء من كيليز لباب دكاله، من باب دكاله غناخذ الطوبيس، راه هو غناخذ الطوبيس وغنرجعو فين كاينين الدراري. غنعس تضربني الفايقه مع ديك 3 4 ونشد الكار ونرجع لكازا. المهم هنا غنحبس ال vlog، تهلاو في راسكم، والوعد راه درناه، راه بان الضوء، انا غنصور لكم cinématique دابا. كاين البرد وفينا النعاس بزاف، غنسالي vlog هنايا. قبلوا على ضفليك الصغير ولا ضفليك اللي ناقص شوية، ولكن حنا حسينا به خلقناه، زعما حنا ضربنا دوره، ما قدرتش نصور كلشي، راكم عارفين شي لعيبات لا صورتهم تقدر تجبد الصداع وهادي. تهلاو في راسكم، اللي طلعت لي على شي حاجة يديرها ما يوقفش، كنا مريحين طلعت لنا ندورو، شي طلع الصباح راه درنا شي طلع الصباح، شاركنا معكم هاد اللحظة هادي. تهلاو في راسكم، ما تنساوش خليو خوكم واحد j'aime، شي commentaire زوين كي جاكم ال vlog، و abonner اللي باقي يلاه غيدخل. نتمنى يعجبك هاد الفيديو، ان شاء الله في راسكم الخوت، فيديو اخر، خليكم مع ال cinématique، تشاو. نعسنا وتقدر تحيد الكاميرا ولا واش نحيدها برا؟ إلى اللقاء يا أصدقاء.